ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن قانون الجنسية الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة لقانون الجنسية الأمريكية، أكيد هو قانون صارم، فقط هي تمنح لمن؟ للذين هم دخلوا بصفة قانونية بصفة شرعية عن طريق فئات تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وفئات تأشيرات الهجرة تختلف، هناك تأشيرات القرعة العشوائية الأمريكية، هناك تأشيرات الشمل المختلفة، وهناك تأشيرات أخرى كفيزا استثمار أو عمل. إذن عندما يتحصل كل مهاجر على التأشيرة المتعلقة بالهجرة، أكيد قانون الهجرة الأمريكي يخول له أن يتحصل على الإقامة الدائمة، والتي تعنى بالحصول على الجرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء. بالنسبة للذي هو مهاجر مثلا عن طريق لم شمل من طرف عائلته، أو من هم يقدموا لأزواجهم على لم شمل، أكيد هؤلاء عندما يدخلون إلى الولايات المتحدة الأمريكية يتحصلون على الجرين كارد. ما بعد الجرين كارد ب5 سنوات يخول لهم قانون الهجرة الأمريكي أن يقوموا بالتقديم على طلب الحصول على الجنسية الأمريكية. أكيد هناك اجتياز اختبار متعلق بالحصول على الجنسية الأمريكية على حسب كل ولاية باسمها. وكذلك نقطة مهمة لازم أننا نضعها في الحسبان، بأن الجنسية الأمريكية تمنح بالشروط التي لازم أن نحترمها، أي على المهاجر أن يحترم الشروط الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي، أي لازم أن نحترم المدة التي هي ما بعد الإقامة الدائمة بالجرين كارد، نحترم قانون الهجرة الأمريكي، لا نخرق قانون الهجرة بأمريكا. وأكيد لازم الابتعاد على كل ما هو قد يشكل عليكم مشكل في عدم الحصول على الجنسية الأمريكية مستقبلا. إذن هناك 5 سنوات ما بعد الحصول على الجرين كارد، 5 سنوات لازم أننا نصبر، لازم أننا نضبط أوراقنا، وكذلك لازم أن نحترم قانون الهجرة الأمريكي إذا أردنا أن نقوم بطلب الحصول على الجنسية الأمريكية بسلام بدون عرقلة بدون مشكل. ونؤكد هناك من قد يتحصل على الجنسية الأمريكية ما بعد 3 سنوات، وسوف يطرح التساؤل: لماذا هناك أشخاص مهاجرون يتحصلوا على الجنسية الأمريكية ما بعد 5 سنوات، ولماذا هناك أشخاص يتحصلوا على الجنسية ما بعد 3 سنوات؟ الأشخاص الذين يتحصلوا على الجنسية ما بعد 3 سنوات هؤلاء محسوبون على فئة، ونؤكد عليها ونسطر عليها. بالنسبة لهذه الفئة هي نوع تأشيرة هجرة عن طريق زواج من الأجانب الأمريكيين. إذن في حالة مثلا أنت أو أنت متزوجين بالأجانب الأمريكيين، فاعلموا بأنه ما بعد إقامتكم بالولايات المتحدة ب3 سنوات، قانون الهجرة الأمريكي يخول لكم الحق في طلب الحصول على الجنسية الأمريكية. الذين دخلوا إلى الولايات المتحدة الأمريكية عن طريق لم شمل عائلي من طرف عائلتهم، أو مثلا دخل شخص عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية، أو عن طريق فيزا استثمار. إذن كل فئات تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية قد تمكن الأشخاص الحاصلين عليها الحصول على الجنسية الأمريكية. فقط هناك فرق ما بين المهاجرين الذين يهاجروا عن طريق الزواج إلى الولايات المتحدة من طرف الأجانب الأمريكيين. في حالة أنك تزوجت بأمريكية أو أنت تزوجت بأمريكي ودخلتم عن طريقهم إلى الولايات المتحدة الأمريكية، فاعلموا ما بعد إقامتكم
وتحصلكم على الجرين كارد ممكن 3 سنوات ما بعد الجرين كارد يحق لكم طلب الحصول على الجنسية الأمريكية، وقانون الهجرة الأمريكي يخول لكم هذا، وهذا للتأكيد. نقطة كذلك مهمة، لازم على كل مهاجر منكم عندما يصل إلى الوقت القانوني الذي يحق له طلب الحصول على الجنسية الأمريكية، فلازم أن يضبط أوراقه، لازم أن يشتغل بضوابط لكي يقوم بطلب الحصول على الجنسية الأمريكية. وقانون الهجرة الأمريكي يخول لكم هذا، ليس هناك من مشكلة. وأكيد بالنسبة للجنسية الأمريكية مميزاتها تفوق وتفوق مميزات الجرين كارد أي البطاقة الخضراء، وهذا للتأكيد. ولقد سبق لي أنني وضحت نقاط مهمة عن مميزات الجنسية الأمريكية في حالة أن المهاجر تحصل عليها، وكذلك وضحنا نقاط مهمة عن المميزات التي تقل عن الجنسية الأمريكية، ونؤكد على الجرين كارد. هذا للتأكيد ولتصحيح بعض المفاهيم لدى بعض الإخوة والأخوات عن الجنسية الأمريكية. الجنسية الأمريكية تأتي ما بعد الإقامة الدائمة أي الجرين كارد، لا يمكن أن تسبق الجنسية الأمريكية البطاقة الخضراء أو ما يسمى بالجرين كارد. هذا للتأكيد. واعلموا بأنه عندما تتحصل على الجنسية الأمريكية فهناك مميزات سوف تستفيد منها، تخول لكم إقامة محترمة، كذلك تخول لكم أنكم تسافروا إلى دول خارج الولايات المتحدة الأمريكية لم يسبق لكم أن دخلتموها بجنسية بلدكم. هذا للتأكيد. واعلموا بأنه هناك حقوق محترمة سوف تتمتع بها عندما تحصل على الجنسية الأمريكية. وأكيد الجنسية الأمريكية إذا أردنا أن نقارنها بجنسيات بلدان أخرى سوف نجد الجنسية الأمريكية أكيد هي مميزاتها تفوق وتفوق بشكل كبير كل الدول التي ممكن أنها تمنح لكم جنسيتها. هذا للتأكيد. وكذلك نقطة مهمة، اعلموا بأنه لازم أنكم تحافظوا على الوقت الذي يأتي ما بعد الحصول على الجرين كارد، لأنه كما وضحنا وأكدنا هناك سنوات ضروري أن يصبرها كل مهاجر منكم عند حصوله على الجرين كارد، ريثما تتم يعني السنوات يعني بالوقت والمدة أكيد الموضوع عن طرف قانون الهجرة الأمريكي، آنذاك ممكن لكم أن تقوموا بطلب الحصول على الجنسية الأمريكية، ولا يمكن أننا نتجاوز المدة أو نقصر من المدة، لأن قانون الهجرة الأمريكي يخول للمهاجرين المقيمون الدائمون بالولايات المتحدة الحق في التمتع بالإقامة الدائمة، وما بعدها يعني بسنوات ممكن لأيها مهاجر قانوني الحق له في طلب الحصول على الجنسية الأمريكية. وأكيد إن شاء الله سوف نوضح لكم في برنامج مقبل نقاط مهمة عن كيفية التقديم على طلب الحصول على الجنسية الأمريكية، وهذا أكيد سوف أقوم بتنزيله عبر برنامج ألبي فيه المطلب أو المطالب لكل الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن كيفية الحصول على الجنسية الأمريكية. إذن كل مهاجر معني بتأشيرة الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية فأنتم أكيد يحق لكم الحصول على الجنسية الأمريكية، ولكن هذا ما بعد سنوات من إقامتكم بأمريكا. إذن للتأكيد كل من يهاجر عن طريق الهجرة أي فئات هجرة إلى أمريكا يحق له أو يحق لها الحصول أو طلب الحصول على الجنسية الأمريكية. أكيد وضحنا المدة التي ممكن أننا ننتظرها ريثما نتحصل
على الجنسية الأمريكية. بالنسبة للذين هم متزوجون من الأجانب الأمريكيين ما بعد الجرين كارد هناك 3 سنوات يحق لكم طلب الحصول على الجنسية الأمريكية. بالنسبة للإخوة والأخوات الذين هم دخلوا عن طريق قرعة أمريكية أو عن طريق لم شمل عائلي أو عن طريق فئة أخرى من تأشيرات الهجرة، فهؤلاء يحق لهم طلب الجنسية الأمريكية ما بعد 5 سنوات من الحصول على جرين كارد. ونؤكد كذلك على نقطة مهمة بالنسبة للجنسية الأمريكية، تخول لكم عند الحصول عليها أن تقوموا بالتقديم على طلب لم شمل، سواء للزوجة، الأبناء فوق أو تحت 21 سنة، متزوجين أو غير متزوجين، لم شمل الوالدين ولم شمل الإخوة. هذه هي المميزات التي تفوق بها الجنسية الأمريكية الجرين كارد. إذن بالنسبة للجرين كارد ممكن فقط أن نقوم بالتقديم لطلب لم شمل الأزواج والأبناء فوق أو تحت 21 سنة، ولازم أن نجدهم غير متزوجين. إذن الجنسية الأمريكية تخول لكم أن تقدموا على طلب لم شمل سواء للوالدين والإخوة والأزواج والأبناء فوق أو تحت 21 سنة، متزوجين أو غير متزوجين. هذا هو الاختلاف الذي هو ما بين القانون الموضوع في الجنسية الأمريكية والقانون الموضوع في الجرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء. إذن وضحنا لكم نقاط مهمة عن قانون الجنسية الأمريكية ومن هم المعنيون بالحصول عليها، وإن شاء الله خير سوف أقوم بتنزيل حلقات نوضح فيه يعني كل ما هو مطروح من طرفكم عن الجنسية الأمريكية، وأتمنى أن تكونوا في الموعد. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي ينتشر الفيديو أو البرنامج على نطاق واسع ولكي تعم الفائدة والمعلومة. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.